خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب المعالي والفضيلة والسعادة، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاب مساؤكم بكل المحبة والتقدير، وأهلاً ومرحباً بكم ضيوفاً كراماً على خيمة أبها السادسة، وحياكم الله في ليلة من ليالي الختام، في ليلة تتويج لنجوم الإبداع ولآلئ النجاح وشهب التميز. كيف لا تكون هذه الليلة استثنائية والأمير المحبوب فيصل بن خالد يرعى ختامها؟ وكيف لا تكون ليلة إبداعية وأمير المنطقة يتوج روادها؟ وكيف لا تكون ليلة المسك الفائح وهذا الجمع الطيب المبارك قد ملأ أرجاءها وعطر مساءها؟ طاب اللقاء وطاب هذا الموعد، ومشاعر نحو العلا تتصعد، ومرابع الروض البهية أزهرت، وجرى بها ماء الحياة مزغرد، وحروف شعري نحو فيض معينها ركضت تراود شطرها تتودد، والشمس تجري في ضيافة فرحة، والنجم في جفن الصباح مسهد. صاحب السمو أيها الحفل الكريم، أجمل ما يطرق الآذان ويعطر المكان هو سماع آي من القرآن يرتلها الطالب فايز بن يزيد الفيفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
أميرنا الغالي، يا راعي المنطقة ومهندس التنمية فيها، لا يخفى على سموكم الكريم مكانة هذه البلاد المباركة الطيبة التي جعلت من القرآن دستوراً ومن السنة منهجاً، وطبقت الشريعة الإسلامية الوسطية خير تطبيق. وتعلمون سيدي ما تحظى به منطقة عسير من رعاية واهتمام من قائد المسيرة خادم الحرمين الشريفين حفظه الله. ومن هنا فإن المنطقة أصبحت من مصاف أبرز وأجمل المصائف على مستوى الشرق الأوسط، وكان لزاماً سيدي أن تكون مقومات السياحة فيها متنوعة بين الدينية والاجتماعية والرياضية والأدبية والإبداعية. وأبشركم سمو الأمير والحضور الكرام أن خيمة أبها قد جمعت كل هذه المناشط المتنوعة والمختلفة. الكلمة الآن لمدير فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، الشيخ محمد بن سعيد القحطاني. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من دلنا بقوله وفعله على الباقيات الصالحات، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان ما دامت الأرض والسماوات. ثم أما بعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيا الله هذا الجمع المبارك الذي يقدمه رائد الخير في المنطقة فيصل بن خالد، ليشهد الجميع حصاد أيام وليال معلومات حفلت بالعديد من الأنشطة والبرامج الهادفة المميزة التي قدمت في رحاب خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة، الخيمة التي أصبحت غرة جبين في جبين المناشط السياحية في منطقة عسير، نظراً لما تحظى به من اهتمام وتوجيه ورعاية خاصة من سمو الأمير فيصل حفظه الله. وليس أدل على ذلك أكثر من حضوره شخصياً كل عام كما هو الليلة بيننا حفظه الله، لما يعلمه سموه الكريم من أثرها الإيجابي في مجال الإصلاح والصلاح، كيف ولا قد أصبحت مطلباً ملحاً كل عام لأهالي المنطقة والقاصدين لها للسياحة على اختلاف المستويات العلمية والثقافية واختلاف المراحل العمرية. أجدها فرصة أن أقدم الشكر الجزيل لسموه الكريم الذي يسعى سعياً حثيثاً لأن تكون منطقة عسير منطقة جذب سياحي على مدار العام، وأن تكون السياحة نقية لا تنفك عن إطار وتعليمات الشرع المطهر. الشكر موصول لمجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وإدارته والعاملين والعاملات في أبها الذين يشرفون بالتنفيذ لمناشط هذا الخيمة. شكر خاص للدعاة إلى الله الذين توافدوا على هذه الخيمة من حرصهم على هداية وصلاح ونفع أفراد المجتمع، وانطلاقا من قول الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ومن قول الله عز وجل: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ومن قول الله عز وجل: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ومن قول المصطفى عليه الصلاة والسلام: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. الشكر لكل صاحب مال أو فكر أو جهد أو مسؤولية على ما قدموه من أجل نجاح هذه الخيمة التي شرقت أخبارها وغربت، وإن كان هناك من شيء يجب أن نقوله في هذا المقام فإني أختزله في نقطتين. الأولى وصية لنفسي ومن حضر أن نأخذ ما سمعنا وما نسمع من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم
ماخذ الجد والقوة، فإن ذلك إن شاء الله فيه النجاة من النار والفوز بالجنة. فإن كل ما قيل في هذه الخيمة وما عمل لم يخرج عن الدعوة إلى إقامة الصلاة، وإلى بر الوالدين، وإلى حسن العشرة بين الزوجين، وإلى التخلق بأخلاق الدين، وإلى حسن العشرة بين الزوجين، وإلى التعامل على أساس الدين، والتعاون على البر والتقوى، وأداء الحقوق من بعض المسلمين لبعض، وإلى حقوق ولاة الأمر، وإلى عدم الاستماع إلى دعاة الفتنة ودعاة التطرف، وإلى دعاة الشبهات والشهوات وأعداء هذا البلد الأمين، وأن ينظر إلى الدنيا وملذاتها بأنها وسيلة وليست غاية، ولكن كما بين المصطفى عليه الصلاة والسلام في التعامل معها. النقطة الثانية أن هذه الملتقيات ليست للترفيه ولا للترف ولا للتسلية ولا الاحتفال، بقدر ما هي للتعليم والتذكير والأخذ بيد من زلت بهم الأقدام في أوحال المعاصي، وخصوصا فئة الشباب الذين يتربص بهم أعداء الإسلام عموما وأعداء هذه البلاد خصوصا، سواء سوءا وشرا في عقولهم وأعراضهم ودينهم، حيث يجدون في مثل هذه الخيمة النصح الأمين والتدريب على ما يحتاجون من مهارات، والمعونة عن الإقلاع عما يخدش الحياة من المنكرات والسلوكيات والأخلاقيات، والتحفيز على العمل الإيجابي والإنتاج والتنافس المحمود إلى معالي الأمور. فلنكن جميعا من الداعمين لمناشط هذه الخيمة وأمثالها التي تنتشر على ربوع منطقة عسير، بل وفي مملكتنا الحبيبة. أسأل الله أن يديم على هذا البلد أمنه ووحدته وحسن العلاقة بين الراعي والرعية التي تقض مضاجع الأعداء في الداخل والخارج، وتزيد من حمقهم على ما نتقلب فيه من نعم مترادفة. أسأل الله عز وجل أن يدفع عن هذه البلاد وعن أهلها ما يخافون ويحذرون في الدين والدنيا، وأن يوفق حكامها والمحكومين إلى مزيد من التمسك بالدين، فإن كل ما سألناه تحقيقه مرهون بإقامة الدين، وحيث يقول الله عز وجل: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. حفظ الله ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، وألبسه لباس الصحة والعافية، ووفقه وإخوانه وأعوانه إلى خدمة الإسلام والمسلمين في الداخل والخارج بما يجلب لهم رضا رب العالمين وينعكس على هذا المجتمع بالأمن والأمان. أسأل الله أن يصلح أحوال المسلمين، وأن ينصر المستضعفين في مشارق الدنيا ومغاربها، وأن يهلك أعداء الدين، وأن يجعل كيدهم في نحورهم، إنه سميع مجيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صاحب السمو أيها الحضور الكريم، خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة صناعة سياحية مميزة وشمولية فريدة لجميع أفراد الأسرة السعودية، وبرامج وفعاليات منوعة. هكذا كانت خيمة أبها لأسبوعين مضت. سيدي، أذنتم لي في أن أصف المشهد في أقل من دقيقة. هنا حيث تجلسون جلس العشرات من العلماء الأجلاء والمشايخ الفضلاء، وأمامهم آلاف الحضور. وفي الجوار سيدي اجتمع الأطباء والتربويون والمدربون في ورش عمل منظمة ودورات مميزة. وغير بعيد من هنا تجمهر مئات من الأطفال في صالات ترفيهية أعدت لهم. وفي خيمة مجاورة عرضت سيرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بأجمل تفاصيلها. ولم تغب عن الخيمة دروس العادات والتقاليد الأصيلة، فكانت الديوانية هي المحضن لهذه الجموع. ماذا أصف من تلك المشاهد الرائعة التي رأيناها على مدى أسبوعين؟ ولعل الدكتور محمد بن مريح آل عارم خير من يترجمها في كلمة إدارة الخيمة. الحمد لله حمداً كثيراً جمّا على جزيل فضله والنعمة، لا نحصي ثناء عليه ولو أثنى أحدنا ما أثنى. له الحمد حمداً طيباً يملأ السماء، له الحمد في الأولى، له الحمد في الأخرى،
والصلاة والسلام على أشرف من دب على الثرى، ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة والسعادة، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة ملؤها الحب والسرور، بهية كجمال أبها وعبيرها، فحياكم الله في هذه الليلة المباركة التي امتلأت فيها قلوبنا بالبشر والسعادة بمقدمكم الميمون وتشريفكم حفلنا البهيج، لنحتفل فيها بختام هذه الخيمة السياحية الدعوية السادسة، والتي ينظمها وينفذها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. هذا المكتب المبارك بمجلسه وإداراته ومنسوبيه، وهو يمارس رسالته، يستشعر مهمته في تقديم الدعوة إلى الله تعالى بالحكمة والموعظة الحسنة، وفق المنهج الوسط المعتدل الذي لا غلو فيه ولا انحراف، كما أمر بذلك ربنا تبارك وتعالى، وكما سن ذلك ولاة أمرنا حفظهم الله. تأتي هذه الخيمة في عامها السادس مثالاً لمناشط المكتب المتعددة، 6 أعوام من البذل والعطاء لتقديم النافع والمفيد لجميع شرائح المجتمع في مساحة تزيد على 50,000 متر مربع. ينفذ المكتب التعاوني بأبها هذا المنشط الكبير بأكثر من 25 لجنة في أكثر من 35 خيمة، من خلال ما يقارب من 500 متطوع ومتطوعة. تتنوع مناشط هذه الخيمة لتخرج للناس في هذا العام بثوب جديد وحلة بهية، معتمدة بعد الله تعالى على خبرات السنوات الماضية، ومستفيدة من أفكار قائدها ومؤسسها فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد الشهراني، تغمده الله برحمته وجعل هذا العمل في موازين حسناته. تأتي هذه الخيمة في نسختها السادسة لتلبي احتياجات كافة أفراد المجتمع، فكبار السن لهم ما يناسبهم من الفعاليات الشعبية في خيمة الديوانية عصر كل يوم، ويجد الشباب متعتهم في الخيمة الشبابية والترفيهية بأساليب معاصرة ومتنوعة، وللأشبال برامجهم المتعددة في خيمتهم التي صممت لتتناسب مع اهتماماتهم وأعمارهم، إضافة إلى تقديم الدورات التدريبية والمهارية في خيمة التدريب، مع عروض مميزة عن السيرة النبوية والصلاة ونحوها في الخيام الخاصة بالمعارض. كما شهدت هذه الخيمة فعاليات كبيرة ومتنوعة بحضور أهل العلم والاختصاص في خيمة الفعاليات الرئيسية، وبتفاعل كبير من المشاركين وأركان متعددة من الجهات المتعاونة. يقابل ذلك جهود مضاعفة ومتنوعة في القسم النسائي، مع تميز في البرامج العلمية وتوعية الجاليات، حيث أسلم 42 عاملة منزلية ولله الحمد، وذلك على مدى فعاليات هذه الخيمة والتي استمرت 15 يوما. صاحب السمو، ضيوفنا الكرام، تأتي هذه الخيمة في عامها السادس مشاركة من المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها في تقديم سياحة دعوية تتميز بالشمول في مخاطبة جميع أفراد المجتمع، مع التنوع في البرامج بقوالب متجددة ومشوقة، بخصوصية تامة بين القسمين وفق الثوابت الإسلامية التي نشأت عليها هذه البلاد المباركة. 6 سنوات من العطاء والإبداع في هذه الخيمة السياحية الدعوية جعل من هذه الخيمة
مقصداً لجميع فئات المجتمع، حتى أصبحت جزءاً من برامج الأسر والأفراد من داخل المنطقة وخارجها. وما كان لهذه الخيمة أن تصل إلى هذا المستوى من النجاح إلا بتوفيق من الله تعالى أولاً، ثم بدعم مستمر من سموكم الكريم، وبإخلاص ومثابرة من منسوبي المكتب التعاوني بأبها وجميع المتطوعين والمتطوعات فيه، مع ما يليه المكتب من اهتمام بالشراكة المجتمعية مع كافة القطاعات. يا صاحب السمو، لا أملك في نهاية هذه الكلمة إلا أن أتوجه بالشكر الجزيل لله تعالى أولاً وآخراً وظاهراً وباطناً على ما يسر من إتمام هذا العمل على الوجه المطلوب، ثم الشكر لسموكم الكريم على دعمكم ورعايتكم المستمرة لمناشط المكتب عموماً ولهذه الخيمة الدعوية على وجه الخصوص، فأسأل الله تبارك وتعالى أن يجزيكم خير الجزاء. ثم الشكر موصول لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، الذي أحاطنا برعايته وإشرافه المتميز لهذه الخيمة ومناشطها، بل لمناشط المكتب كلها. ثم الشكر للرعاة والداعمين الذين ما حالنا معهم إلا كما يقول القائل: يجود علينا الخيرون بمالهم ونحن بمال الخيرين نجود. فشكر الله لهم جهودهم وصنيعهم، وأثابهم على دعمهم ورعايتهم لهذه الخيمة. وأختم بالشكر والدعاء لجميع الإخوة والأخوات من المتطوعين والمتطوعات الذين بذلوا وقتهم وجهدهم ومالهم لإنجاح هذه الخيمة. أولئك الذين يفخر المكتب بهم، فهم عدة المكتب في الدعوة إلى الله تعالى، وبهم يحقق المكتب آماله وأهدافه، فأسأل الله أن يتقبل منهم ما عملوا وأن يجزيهم خير الجزاء. وأخيراً أسأل الله تعالى أن يجمعنا وإياكم على الخير دائماً، إنه ولي ذلك والقادر عليه، ولعلنا نلتقي بكم في منشط آخر من مناشط المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، وإلى منشط صيفي قادم بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو، أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الجمع الكريم، الصورة والكلمة إذا اجتمعتا وصلت الرسالة واتضح المراد. هذا فيلم وثائقي يحكي لنا قصة الخيمة السادسة في أبها. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. من هنا، من أبها، من قممها الشاهقة حيث ينحني السحاب ليعانق الأرض، من أبها قبلة السياحة الوطنية على مدار العام، تضيء شعلة خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها السادس لتواصل سيرها المتميز وتبني شيئاً من رؤية الأمير المحبوب فيصل بن خالد بن عبد العزيز. بدأت استعدادات المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها منذ 6 أشهر لانطلاقة الخيمة في عامها السادس، حيث تم إعداد وتجهيز ما يزيد على 35 خيمة مختلفة الأحجام لينفذ فيها العديد من البرامج المتنوعة التي تلبي حاجة كافة شرائح المجتمع، وعلى مساحة تزيد على 50,000 متر مربع، وبعمل دؤوب لما يقرب من 500 متطوع ومتطوعة. خيمة أبها السياحية الدعوية وجهة الأسرة التي وجدت في تنوع فعالياتها تلبية لجميع حاجاتها في جو من التربية والاعتدال وتقويم السلوك. فلكبار السن ديوانية يلتقون فيها ويتذاكرون حياة الماضي، ويكشفون للأجيال شيئاً من تاريخهم العابق بالذكريات
والبساطة والألفة والصدق، يتناشدون فيها الأشعار ويتناقلون الأخبار ويروون طرائف السير ويتعلمون مما فاتهم من أمور دنياهم. وللشباب الطامحين نحو العلا والراغبين في التزود بالعلم والمعرفة والتأهيل اللازم هناك خيمة للتدريب يرتادها يومياً ما يقارب 80 متدرباً، يتلقون فيها دورات في الإدارة والتخطيط وبناء القدرات يقدمها أعلام متخصصون. أما شباب الفتوة والنشاط فلهم بالإضافة إلى البرامج الرياضية خيمة خاصة تبنى فيها عقولهم وتبرز مواهبهم، ويتم فيها تحصينهم ضد كل فكر منحرف وسلوك مشين، بالإضافة إلى مسابقات متنوعة وتوجيهات نافعة يقوم عليها مربون متخصصون في التوجيه والإرشاد. وللفتيان والأطفال برامج متخصصة تقوم على التشويق والتحدي، وترتكز على بناء القيم وتسهيل المعارف، وتذكي في أنفسهم روح التحدي والثقة بالنفس والعمل الجماعي. وللجاليات ممن يقاسموننا العيش في المنازل برامج موجهة تستهدف بناء العقيدة وتعليم الدين والدعوة إليه، وتقوم السلوك وتزكي النفوس وتدعو إلى إخلاص العمل في جو من الألفة والمحبة والتكريم، بالإضافة إلى البرامج الموجهة التي تستهدف شرائح محددة. كما اشتمل الموقع على عيادة للخدمات الطبية بمشاركة من جمعية الكوثر الصحية الخيرية، وهي تدشن للعمل للمرة الأولى في هذه الخيمة. ولدينا في هذا العام معرض مقدم من الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يدعو المجتمع لكل فضيلة ويذب عنه كل رذيلة، وكذلك معرض للسيرة النبوية تجسد فيه الحياة النبوية في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، بالإضافة لمعارض متعددة للجهات الخيرية والخدمية، ومعارض تجارية ومطاعم ومدينة ألعاب ترفيهية للأطفال، تسهم كلها في إيجاد مناخ مناسب للأسرة وتلبي كافة الاحتياجات. خيمة أبها السياحية الدعوية يلتقي زوار المكان كل مساء في خيمة الفعاليات الرئيسية مع نخبة من أعلام الشريعة والدعوة والتربية بين المغرب والعشاء في مجلس إيماني تنقله عدد من القنوات الفضائية. سائلا الله أن يبارك في صيف أبها هذا العام وفي كل عام، وأكرر الشكر لمقام سمو أمير المنطقة وللإخوة الفضلاء القائمين على التنمية السياحية في منطقة عسير، التنمية النقية حقا. وتخرج به الخيمة عن محيطها الصغير ليصل نفعها للناس في منازلهم. وبعد العشاء على ذات المكان حفل سمر يرسم البسمة ويشيع الأنس ويزرع القيم بأمسيات الشعر ومسابقات الثقافة وسير النبلاء. سودين هذه الدار في مختلف الأقطار لو في يديهم دبروها البلد تدمير. بلادي بفضل الله في أمن واستقرار، خطانا على النهج القويم السليم تسير. وحرصنا في المخيم النسائي على التميز الذي حققناه في الأعوام الماضية، حيث شهدت الخيمة النسائية إقبالاً كبيراً ومحافظة عالية على مستوى الحضور وكسبهن للتردد اليومي والاستفادة من الفعاليات المختلفة. والحقيقة أن كل فعالية تقام في مخيم الرجال هناك ما يقابلها في مخيم النساء، مع خصوصية في طبيعة البرامج ونوعية الموضوعات تفرضها حاجات المرأة. فهناك خيمة فعاليات رئيسية تبدأ برامجها للأمهات من 5:00 وحتى 10 مساء، وخيمة عالم حواء تعنى بكل ما يهم المرأة وتحتاجه في حياتها وإدارة شؤونها وشؤون أسرتها، وخيمة نبض بنات تستهدف الفتيات ببرامج مخصصة، بالإضافة لخيمة الجاليات وخيمة التدريب النسائي وخيمة خاصة للبراعم. خيمة أبها السياحية الدعوية 6 أعوام من التميز والبناء تحت سقف المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، جعلتها مهوى أفئدة ومنارة شامخة في برامج لجنة التنشيط السياحي بمنطقة عسير، وهي اليوم تلملم آثارها في المكان لتترك في قلوب مرتاديها أثراً كبيراً من الفائدة والمتعة النقية الهادفة. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها،
تعجبها، فائز إن تقتربها خيمة الصيف بأبها. فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة. صاحب السمو راعي حفلنا الكريم، يتشرف رعاة ومشاركو خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة بتسلم دروع تذكارية من يد سموكم الكريم. الراعي الرئيسي جمعية البر بأبها، الراعي الماسي وقف سعد وعبد العزيز الموسى، الرعاة الذهبيون هيئة الإغاثة الإسلامية العالمية، مؤسسة محمد وعبد الله السبيع الخيرية، مؤسسة الجميح الخيرية، مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجح الخيرية، الشركة العربية للعود، شركة القصير السعودية للمخيمات والمناسبات، مؤسسة اللمسة الاحترافية بروتاتش، مستشفى أبها الخاص، مؤسسة محمد العبد الوهاب الخيرية، الشيخ محمد الشبلي، الدكتور مقبل المقبل، الرعاة المشاركون مركز ليزران الطبي، مؤسسة صروح للصيانة والنظافة، الراعي الفضائي قناة رؤى الفضائية، الراعي الإعلاني كنوز للدعاية والإعلان، الراعي التدريبي المركز الريادي للتدريب والتطوير، الرعاة الإلكترونيون صحيفة تواصل الإلكترونية، صحيفة المواطن الإلكترونية، صحيفة ومنتديات عسير، صحيفة عسير نيوز، شركاء النجاح الجهات الحكومية والعسكرية، فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، أمانة منطقة عسير، الشركة السعودية للكهرباء، المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، فرع الرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بمنطقة عسير، جهاز التنشيط السياحي بمنطقة عسير، الإدارة العامة للتربية والتعليم بمنطقة عسير، الخطوط الجوية العربية السعودية بمنطقة عسير، مركز تلفزيون أبها، إذاعة القرآن الكريم، قيادة المنطقة الجنوبية، شرطة منطقة عسير، المديرية العامة للجوازات بمنطقة عسير،
المديرية العامة للدفاع المدني بمنطقة عسير، الإدارة العامة للمرور بمنطقة عسير، إدارة مدينة الملك فيصل العسكرية، إدارة الدفاع المدني بأبها، قيادة الدوريات الأمنية بمنطقة عسير، الفائزون بجائزة مسابقة شاعر الدعوة بخيمة أبها السياحية الدعوية السادسة، الفائز في مجال الشعر الفصيح أبو العلاء الشنقيطي، يتسلم من يد سموكم الكريم وساماً إضافة إلى مبلغ مالي رمزي. الفائز في مجال الشعر النبطي سلطان ابن منصور القحطاني، وسام إضافة إلى مبلغ مالي. والآن يتسلم راعي حفلنا الكريم صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير يحفظه الله درعاً تذكارياً وهدية رمزية من إدارة خيمة أبها السياحية الدعوية والمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد بأبها. يتسلمه من رئيس مجلس إدارة المكتب فضيلة الشيخ علي بن سمحان بن عبد الله، ومدير خيمة أبها الشيخ فايز بن عوضة الأسمري. يتقدم مقدم حفلنا الكريم الأستاذ عبد الرحمن البشري بالسلام على سموكم. شكراً لكم صاحب السمو، شكراً لكم على رعاية هذا الحفل الكريم، شكراً للرعاة، شكراً للمشاركين، شكراً لضيوفنا الكرام، ونلتقيكم في مناسبات قادمة من مشيئة الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.